فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان وبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم على جاد وبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذو الجلال والإكرام صدق الله العلي العظيم. ये सामईन ये वादी बंगस है और आज हमारा यहाँ आना हुआ था और मैंने सोचा कि अपने सामईन के लिए कुछ
लेते जाएं ताकि वो भी हमारे सफ़र से महजूज हों। देखिए ये बंगस की वादी है और इस वक्त हम एक ऊंची जगह पर हैं। ख्याल था कि यहाँ से ऊपर जाए, लेकिन अब वक्त भी हो गया है और छोटा बच्चा साथ में था। मैंने कहा इसको वहाँ ले जाना ठीक नहीं है, बहुत ऊंची जगह है, इसलिए यहीं से हम वापस हो रहे हैं। और पूरी बंगस का फ़ोटो जो है देखिए, मैं आपकी नज़र कर रहा हूँ। पूरी बंगस का फ़ोटो, वादी बंगस यहाँ ये देखिए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري تحتها الأنهار ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليه ولعنه وأعد له جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتصبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
قل للمخلفون من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا أنفسكم يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري تحتها الأنهار ومن يتولى يعذبه عذابا أليما لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد سنة الله تبديلا وهو الذي كف أيديهم عنهم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم أن تطعوهم وتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تسجلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار
ثم لا يجدون ولا نصيرا. سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة تبديلا. وهو الذي كف أيديهم عنكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله عليما بصيرا. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوا فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء. لو تزينوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته عليهم بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى كلمة الله والعلي وكلمة الله عزيزا ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਸਮਰ से मदरसे एक्सकर्शन कर और चढ़ गए ने मगर मेरा ना समान कीड़ी
أنزل الله سكينته ألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وكان الله بكل شيء عليما. لقد رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون علم ما لم تعلموا وجعل من دون فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم.
या मैंने या बिल्ली कर रहा म्याऊं म्याऊं Yo, si una mitad. Iya. Dan ini. Ni زاد رات نور ده يا طاو طابي ده محتاج نار Manis. Dan ini. ايش هم
Drama.